يلا دابا هذا النهار الاول في رمضان، البوليسي خدام على راسو، دار اشارة على اساس ان مول الموتور خاصو يوقف. ودابا ما عرفناش هاد مول الموتور هذا علاش ما بغاش يوقف، واش هو كان جيب شي سرعة اللي ما يقدرش يتحكم في ال frein باش انه يوقف البوليسي. هذه الاولى، حيت انا ما بانش ليا يجيب شي سرعة ماشي هي هذيك، يعني كان بامكانه يوقف. انا اللي فهمت واقيلا ما عندوش l'assurance ولا ما عندوش الوراق ديال هذيك الموتور، حاول يسكيفيه يهرب عليه. المهم وجا البوليسي تعرض ليه للطريق ديالو تصدق ضاربو البوليسي مسكين. دابا راه هو في السبيطار، يلاه هو كيدير مسكين الخدمة ديالو، دابا تلقى راسو في السبيطار النهار الاول في رمضان. والمهم الاخوان نتمناو ليه الشفاء العاجل، نقولوا قدر الله ما شاء فعل، ولكن la faute راه كيبقى ديال مول الموتور. البوليسي يدير الخدمة ديالو، شير لك وقف، علاش ديك التبرهيش وتحاول تهرب ولا ما فهمتش انايا، حيت دابا غادي يزيد على راسو غير العقوبة.